السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ اللهم صل على سيدنا محمد عليه السلام. عملنا بقى جلاش كده النهارده، عملناه بطريقه سهله. بصوا، رولات كده زي السندوتشات اهو، عملناه اهو. بصوا ما شاء الله. نفتح واحده كده. بصوا دي لحمه مفرومه اهي، بصوا عامله ازاي. نشوف واحده ثانيه كده. شيء كده لانشون وجبنه. جبنه بصوا عامله ازاي، بصوا عامله ازاي، مستوي جميل اهو. اللي باللحمه المفرومه. اي بقى حشوات عندك، يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنسيش تشتركي معايا وتعملي لي شير او لايك. ويلا بينا نشوف مع بعض عملنا الحاجه دي ازاي. بصوا معايا اهو، محشيه جبنه اهي ولانشون، حاجات بسيطه وحاجات من البيت. يلا بينا نشوف الطريقه مع بعض. ويا ريت لو عجبك الفيديو ما تنسيش تشتركي معايا وتعملي لي شير او لايك. معايا بقى هنا لفه جلاش كده اهي، كانت عندي في الفريزر. عندي هنا شويه لانشون على شويه جبنه رومي على شويه جبنه موتزاريلا. اي بقى حشو عندك موجود، بسطرمه، جبن، بس حبه فراخ، حبه لحمه مفرومين. انا عندي شويه لحمه كده متعصجين وفاضلين عندي في الفريزر، طلعتهم بقى كده. بصوا اهو، فكوا شويه. هنحتاج هنا شويه سمنه على زيت، او سمنه وزبده، سمنه وزيت، اي حاجه الموجوده عندي هنا بقى. عشان تلميع الوش دول شويه لبن كده، فلفل اسود، او ما اخليهم في اخر حاجه كده خالص، دول اخر حاجه. هنعمل بقى ايه صينيه الجلاش دي، هنعملها حاجه كده للولاد كعشاء، كحاجه كده ياخدوها الصبح كده وهم نازلين فطار ولا حاجه. ممكن تبقى من ضمن سندوتشات المدرسه او بس كده. كده انا خدت ورقتين كده من الجلاش، ورقتين اتنين اهو، حطيتهم على بعض زي ما انتم شايفين كده. وهبدأ بقى ايه ادهنهم كده دهنة خفيفة كده ايه من السمنة والزيت. هبدأ هنا معايا ايه بقى الحشوات زي ما متاح عندك وزي ما موجود عندك. طبعا هحشيها كده جبنة ولانشون، انت اي حشوة بقى متاحة عندك براحتك اهي. امسكها بقى ايه، اتنيها من هنا تانية ومن هنا تانية كده. هي بس عشان لفة الجلاش بقالها فترة عندي فايه، ادهنها من هنا ومن هنا برضو اهي، وهلفها كده لفات كده، رولات كده اهي اهي معايا كده ماشي. اعمل واحدة كمان انا مطلع بس الورق، ورقتين تانيين اهو برضو هندهنهم كده دهنة بسيطة اهو. وهنحط بقى ايه شوية لحمة مفروم، ده لو عندك، مش عندك مش شرط. عندك شوية فراخ برضو حابة تحطها ماشي براحتك. هحط عليها برضو رشة كده من الجبنة، وهنتني الطرف ده كده والطرف ده كده، وهديها كده ايه من هنا كده دهنة بسيطة كده من السمنة اهي. وهنلفها برضو كده ايه رول كده معانا اهي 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 تمام كده اهي. يبقى كده ايه عملنا الايه، عملنا كده ايه حشوات اهي معانا. اي بقى حشو عندك. انا هكمل بقى الكميه وهحطها في صاج، وهرجع لكم بقى ندهن وشها وادخلها الفرن وما تخرج اوريها لكم.
بصوا كده بقى بعد ما خلصت الحشوات دول شويه اللبن اللي انا كنت حاطه عليهم رشه كده بسيطه من الفلفل، واتفضلت معلقه السمنه دي اهي. هحط ده على ده كده اهو، اقلب اللبن مع السمنه كده. ولو في زبدايه ممكن عادي، يعني لو في زبدايه بدل اللبن ممكن، بس انا عادي ايه وشها كده ايه بها كده اهو. والصينيه انا دهنتها من تحت ايه فرشه كده من السمنه عشان ما يلزقش من الصاج بتاع كده. هدخلها بقى الفرن من تحت لحد ما احس ان هي اتحمرت من تحت، وبعدين اطلعها على الشوايه بقى ايه تاخد لون واخرجها. اما تخرج برضو هوريها لكم.